أتمنى نبي كت ماما نبي كت وا إيه سامودي وطي الله دكان ده عندها وأتمنى أنت خان كي نتمنى بخفيت كي كذا وا أنت عارف إن الله هاي مثال بومبا نايت بانيو بومبا سني خفيت كي على كوينو كذا هجي بومبا خفيت كي وا يعني وي أتا حشكاية بالوطا قلت الوطا حشكاية وطا أول هلك حزي وتلقو أتا برضه اللي بقول لك الجبنة وطالع دي لك هاي أنا تبركوها أتوركي أتجنزب أو طاية تبركوها نص تقول تكمندي ده لما يتها وطاية لك أمبري أتا اللي بدمر لك هاي جبنة ده أول حنت مريت عندي أتمنى مش دخلتنا مش تبني نركي قبل بين له تكذب تورك بين له نكرنس كوا ويعني أتا أو طاية من قصدي كذودي بجاها أتي ورقن تسندن وقرفة كذا أنت ما لا بجاها لك